Donc A1, A2, A3, D6. ورا مكتوبين AD ADL 2021, A4, A5, A6, A7, A8, C1, C2. دوك ندوزو من الجهة الأخرى. Bon, ça c'est le parking, deux parkings. Donc هذا parking تاعهم، هاوليك راهم les bâtiments، هاو ال parking هنايا، espace ما شاء الله. هنا عندك deux parkings، عندك هذا وعندك côté تاع C1 C2 تاني parking. هذا هنا côté تاع F3. هذا ال côté c'est même هذا ال côté منا F3، F3 تاع هذا وهذا متقابلين. هذه ديال فوكا. هذا شو نصورو منها دقيقة برك. هذيك نصوروه منا. Même A6 منا عندهم un petit parking، عندهم l'espace هنا. الله يبارك. ها تبدلت مختارة، كاين changement الله يبارك هنا. A7 ثاني عندهم عاد دخلها parking. Bon عندكم هذا même هذا ماشي عالي بزاف مختار، هذا bien ما من بعد هذا كاع يكملوه gazon. هنا يكمل gazon، هذا كاع ما ديفينيوه gazon كاع. هذا لي en face A7 côté F4. عندهم les magasins هنا. هنايا جماعة صحاب ال C1 وال C2 بصحتكم، ça avance très bien. Ça change une semaine تاع خدمة تاع béton، ça change، ال site كاع يتبدل. السمانة اللي فاتت C1 C2 ما كانش هكذا. Donc مازالت واحد je sais pas 3 4 jours تاع خدمة يكملوا لكم les finitions. هذا c'est ال A8. صورنا من وقتها. اسمح شوف روحك. شوف فينا وها هنا مختار. هاو ستاد يبان منا مور C1 C2. C10 normalement هادوك 10 هاديك هاداني هاي C13 12 11 10. الله يعاونكم. C1 مع les finitions. مازال شوية خدمة هنا. L'avantage تاع هذيك الجهة كي صرات العفسة، le tout l'égout كان déjà مخدوم، ce qui fait ربحوا شهر تاع خدمه. هادو les pieux هادو ياك؟ Des pieux. راهم يبانو، راهم كاع. La ceinture تاعهم راهم يديروا كملوا في la ceinture تاعهم. Voilà la ceinture هذيك تجي complet كاع هكذا. هنا مازال شوية خدمه، C2. ناقص تاع une semaine. سمعنا ان شاء الله بعد اكثر. هاي C2. ها برونشيو هذا الماء لو يمشي تاع la source. إيه. Ça c'est une source. انا بعد ديك ان شاء الله واحد la mosquée. كيف مختار؟ عاود لي برك. جامع. الجامع وين راح يكون؟ جامع راح يكون un terrain كي يبقى dégagé لهنا وين كان. جوزو منا نورو لهم. نورو لهم. انا مغربي ومن بعد ديك. هذه ال bâtiment اللي تقاست ياك؟ هذه اللي راهم خدموها كاع لداخل. شوف. هي اللي تقاس، heureusement اللي تقاس c'est un bureau تاع تاع جستيمو. تاع جستيمو. اللي تقاس. C'est pas un appartement اللي تقاس. هنا كاع عاودوها كاع كيش كانت هذيك شو ولات مختار ليك. هنا هذه كاع كانت sous Déjà هادي هنا السمانه اللي فاتت ما كانتش هكذا. كانت غرس. كاين سبحان الله. شوف هنا fini côté هذا تروطوار داروه c'est bon. في ال plan initial كان كاين un terrain لهنا، c'était prévu تكون مسيد pour les blocs A، à cause تاع ال problème تاع الطريق، à cause problème تاع tuyau تاع الغاز اللي جايز المسيد. Les primaires طلعوا du côté du bloc E، راحوا les E، ce qui fait هنا يبقى عندك terrain dégagé assez grand الله يبارك. هضرنا déjà مع les voisins تاع توشي محمد، هضرنا déjà مع la société اطلس باش هذا ال terrain يبقى vide. راكم تشوفوا لهنا هنا عريان. Les rez-de-chaussée هنا عاليين. Oui هذا جديد، هذا خدموه بالك البارح ولا اليوم؟ هذا c'est A5. Si A5 هالك A4. نقول لكم وين راح يديروا الجامع. هنا مازال يزيد يتنيفلا هذا. يبداو به مصلى بشوية ومن بعد ان شاء الله نكبروا بشوية بشوية. Bon هذا c'est par rapport à mon avis واش قصرنا، ومن بعد كي تسكنوا نتوما من بعد نتوما ديسيديو bien sûr. Mais c'est un espace qui reste libre، ماهوش راح. كبير en plus. Oui en plus كي تجي على الطريق صدقه جارية، اللي يحب يكوتيزي كوتيزي، اللي يحب يكوتيزي كوتيزي. Au début, ce sera, on va faire Bulgaiton et tout, بعد on passera au dur. هنايا oui rez-de-chaussée. لا لا oui الله يبارك. Donc هنا c'est هنا وين يشوف حمد. الله هنا وين يشوف حمد. Donc vraiment الله يبارك الله يبارك. ان شاء الله برك نتهلاو فيه. Comme c'est ça rentre في ال bien commun اللي كاع نديرو un certain civisme، نتهلاو في ال site تاعنا. الله يبارك. A5 A4 D6 avec le même système parking. هنا toujours عندهم parking plus la route. واسعة هنا الله يبارك. Parking plus la route. A4. وانا هذه اللي خدموها شابة بزاف هذه. شاء الله يبقى هكا. ها ستاد. كيما هادو منا من rez-de-chaussée تشوف البحر. كاع يشوفوا البحر. Alors تاع 9 étage. Oui. ما نحكوش. A4. Au début انا والله العظيم les A ما عجبونيش. Les A. Les A ما كانوش ça me disait rien. Mais à la fin خرجوا شابين الله يبارك. خرجوا شابين. بصحتكم جماعة les A، بصحتكم. D6. Et le D6 معاهم جماعة les A و D6. بصحتكم. هذا D6. Donc si la logique est respectée, la maison témoin راهم في هذو les trois blocs A1, A2, A3. هاد les trois. نحسب واحد منكم un heureux bénéficiaire يلقى الدار تاعو meublée. Meublée. شنو يديروا لها؟ عندك الله منه دروج. Bon مازالهم مع nettoyage. مازالهم. هذا ستاد. Y a pas trop dégâts d'eau، ما كاش بلايص اللي تجمل فيهم الماء، ما كاش ستاد غطاوه. Voilà. ولادنا عندهم شي ها ماتيكو. ماتيكو les bois كدا هادو. Normalement صحاب هادو يروحوا مع ال ministre كي يجي العشوائي يطيحوا معاه، يروحوا معاه. والله اعلم. ما Mais ça donne, mais après ça donne une idée كيفاه. هادي C1. وراه هادي. هذه C1. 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 وري لهم هذيك ديال 2021. شا هاي لك voilà ديال 2021. الصحة ولهنا ان شاء الله. Voilà هنا قلنا ستاد، هاي الدخلة تاع ستاد. هاك شنو نشوفوا الدخلة تاع ستاد. نقدر ندخلوا معليش. ندخل برك، انا ما ندخلش، انا السباق. ها؟ يا بسم الله، هاني دشنتو، هاني دشنتو. الله يبارك. ها؟ دير gardien. الله يبارك. Handball. لا لا شباب شباب. يلا يبغوا لي فوق الدراري صغار والله. دراري صغار وخلاص. لا حنا الكبار اللي ما نطيقوش نجرو في السلطة تاع ال foot. قل مزيان يدير l'équipe تاعو ويجي. هاي من هاي هاي. يا شوفوا كيف راح يديروا هنا. هنا التدشين تاع ال site. السلام عليكم. السلام عليكم، ربي يعاونكم. هذه الطريق ياك ندخل منها directement. Voilà هادية وين هادية ال rond-point هذا en face A3. C'est pas rond-point هنا، c'est stèle تاع التدشين. تاع التدشين. Voilà على بها يخدموا له. هنا normalement c'est les places تاع les bancs. Les bancs هنايا يريحوا قابلوا البحر. هنا اصحاب les retraités بصحتكم. حاجة المليحه الشتا اللي طاحت كاع مختار ما دارت حتى dégât، ما دارت حتى واسمو الحمد لله. هذا ما باليش دوك هذا وشنو. جاب لي ربي فواره. فواره هنا، فواره. فواره. هنا فواره. فواره، oui، تجي شابه هنايا en face A2. On va profiter من هاد العفسة جماعه، روحوا كاع سينيو عند ال notaire، ما تكسروش لسانكم، روحوا سينيو. صحتكم. هذه واقيل ثاني فواره، non؟ لا لا، بالك ما على بالناش، ولا بالك كيما قلت يديروا فيها شجرة كبيرة ولا en face A1. مع nettoyage. هيا يا جماعة، dernier live تاعنا. كيفاش مختار؟ Normalement dernier live c'est. Dernier live. زعما Bon، هذه هي الدار اللي تجيني ياك، اللي ضيقت هنا شوية الطريق. الدخلة تاع ال site منا تدخل ومنا تخرج l'autoroute. Voilà، هاي اللي كان كودروناوها. مازال deuxième couche هنا مختار، مازال deuxième couche هنا تاع مزيان، هو اللي يدير اللي دوكا مزيان هو الصح. مزيان. مزيان هو الصح. عمي مزيان. مسيو مزيان. دا مزيان. دا مزيان. لو كان يحيوا لنا الدار هذه والله غير ان شاء الله. ان شاء الله. اسمع، دا مزيان المزيان. كالصح في مزيان. La pente est dure. هيا قول لهم سلام، طيب على خير. هيا السلام عليكم وعلى خير. الله يفرحكم. صح.